الباب، اعطوني منير. ولك الملائكة شو دخلها بلعب الشياطين؟ ولك افتحوا الباب، اعطوني اخي مشان الله، بوس رجليك اعطيني اخي. وينه منير؟ وينه منير؟ الله يخليك. منير، يا ولاد الكلب، يا مجرمين. قتلتوه يا كلاب، ولك يا تعال أبي، تعال طب اللي زرعته يا أبي. يا ولاد الكلب، يا ولاد الكلب، طلعت. إذا فتحنا رح تسأل عن أبوها. ولك شو تسأل ما تسأل يا حنين، لازم نفتح مشان نشوف شو صار معها. وينه اللي مشغلكم؟ وينك يا رؤوف؟ حنين شو صار معك؟ طوق شبك خرست؟ لك افتح الباب ولا افتحوا يا كلاب، افتحوا والله لا توصلوا واحد واحد. الحمد لله على السلامة يا حنين. شفت؟ شفت اللي ضليت طول عمرك تستناه؟ شفت كيف راح بلا ما تدافع عنه؟ واحد مثلك ما بيخطر له الا يهجم، على طول بتنسى كيف تدافع. قدرت كل حياتك لحتى يجي ابنك، شو بدك تندر هلا لما قتلته؟ قتلت كل شيء، كيف رح تواجه روحك؟ شو بدك تعمل؟ لك قتلتنا كلنا، قتلتنا كلنا يا قاتل يا مجرم، قاتل انت، قاتل قاتل. ابكي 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 على مرايتك اللي كسرها غرورك وحقدك، ابكي ابكي على ظلمك وعلى قسوة قلبك. إذا كنت تفكر إنك إذا سميته منير رح تنور العتمة اللي بروحك، لا، بتكون غلطان. ليك عتمت على حالك وعلى أهلك وعلى البلد كلها. هذا إحساس كل أم وأب قتلت لهم أولاده. يا سيادة المقدم رؤوف، يا قاتل. مرمى مالح مالح الإحساس، جربته؟ رؤوف، الله لا يسامحك. ماني سامعتك، ابكي لك ابكي. يا ظالم، انه اليوم انت خسرت كل شيء، ابنك اللي لسه ما شاف شيء من الدنيا، وبنتك اللي تعبت من كثر ما شافت وقرفت من كل شيء كان بدها اياه. انت مو اب وحده، انت ابو الخوف والذل اللي شردته للناس. دوق دوق. روح يما، جوعان حبيبي، اكلت.